لا منا كويسين يا بابا. لك انا حاطين هلا بدهم يذبحوني، امانه سامحيني انت وامي. الله يسامحك دنيا واخره يا ابني، لذلك عمر ما تقبل شدة. يا بابا لا بدهم يذبحوني هلا، لا تتأمل، لا تتأمل. لا تتأمل، هلا بدهم يذبحوني انا بالمسلخ هلا تبع الذبح. لا تخاف يا ابني ان شاء الله ما لا يا بابا بتعطوني جسمي. يا بابا نبيعهم اياها، نبيعهم اياها. امانه سامحوني، ايه انت وامي، ايه سلموا لي على اخواتي وبخاطركم. لك شو لا خاف ليك يا بابا؟ ليك انا خلاص يا اخر لحظة، اخر لحظة. يا ابني ما بدي لك شده، لا تخاف. يا بابا، يا بابا، لك يا اخي، يا بابا، لا لا تطمن، هي اخر مكالمة، اخر مكالمة. شلون؟ هي اخر مكالمة معلك، هي اخر مكالمة بدي احكي معك فيها، انت وامي سامحوني امانه. سامحينك.